درس أصول الفقه، والذي سيكون مخصصا بإذن الله تعالى للتعرف على مبادئ علم أصول الفقه. وهذا الدرس حقيقة مرتبط ارتباطا كبيرا بدرسنا السابق، لأن علم الفقه ما هي الوسائل، يعني إيش هي الوسائل التي جعلت الفقهاء يستنبطون هذه الأحكام الكثيرة من هذه الأدلة المحصورة. فكما تعرفون نحن عندنا القرآن وعندنا السنة، فالسنة مثلا ما كان صحيحا منها أو صالحا للاستدلال أقصى مراتبه أن يصل إلى 30,000 حديث، والآيات القرآنية تصل إلى 6,000 تقريبا و200 زيادة من الآيات. هذا إذا نظرنا إليه نجد على الأقل أقل من 50,000 أو أقل من 100,000 دليل. فهذه أقل من 100,000 دليل، لكن نحن حينما ننظر إلى الفروع التي توجد عندنا في الفقه الإسلامي نجد عددا هائلا، ملايين. فمن أين جاءت هذه الملايين المملينة كما يقال من الفروع؟ كيف تم استنباطها من هذا العدد الضئيل؟ نحن أمام عملية استثمار عظيمة جدا، عملية استثمار عظيمة جدا. والاستثمار هو أن تغطي الحاجات غير المحدودة من المصادر ومن الموارد المحدودة. فنحن عندنا موارد محدودة وهي القرآن والسنة، تمام؟ وعندنا حاجات غير محدودة، لأن كل واقعة في حياتنا، كل واقعة في حياة أي واحد منا تحتاج إلى حكم، فيها حكم لله عز وجل، تمام؟ وإحنا زيادة على المليار من الناس، هذا الزيادة على المليار كل عدد الساعات والدقائق يوميا يأتي بنوازل جديدة. فكيف يمكن أن تتم تغطية هذه الوقائع غير المتناهية من هذه الأدلة المتناهية؟ هذا العلم هو الطريق، هذا العلم هو الواسطة بين هذه الأدلة وبين هذه الوقائع وهذه الفروع التي يحكم عليها الشارع. يسمى هذا العلم علم أصول الفقه، ويسمى علم الاستنباط، ويسمى علم الاستدلال. وفي الحقيقة هذا العلم علم عظيم جدا، ولم يكن طبعا في زمن الصحابة مؤلفا ويدرس، لأن الصحابة كما رأينا سابقا يعني أصحاب سليقة وفطرة سليمة، والقرآن نزل عليهم بلغتهم التي يعرفونها، فلم يحتاجوا إلى تعلم هذا العلم، لأنهم يعرفون مثلا أن العام يستدل به في عمومه، وأن الخاص يحمل عليه العام. وهذه القواعد التي نحتاج نحن إلى دراستها هم لا يحتاجون إلى دراستها، ولذلك كانوا مؤهلين للأخذ من القرآن والسنة مباشرة، ونحن لسنا كذلك، كما نتعلم رفع الفاعل ونصب المفعول به إلى غير ذلك. فمر عهد الصحابة رضوان الله تعالى عليهم دون أن يؤلف فيه شيء، وكذلك عهد السابقين من التابعين، لكن في زمن أتباع التابعين وأتباعهم في زمن الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه تحديدا، في تلك الفترة التي دخلت يعني عدة أمصار العجم غالبون فيها، مثل الشام ومثل العراق ومثل مصر وإفريقيا واليمن وغيرها، دخلت أمصار كثيرة فيها كثير من العجم في الإسلام، وصاروا يأتون حجاجا والناس يذهبون إليهم دعاة، فاختلط العرب بالعجم، فأثر ذلك على سليقتهم وعلى عربيتهم وعلى فهمهم للقرآن والسنة. فظهرت الفرق الضالة مثل الخوارج ومثل المعتزلة وغيرها، وكان مركز هذه الفرق في العراق. فالعراق يعني اكتشفوا أنه بالفعل نحن نحتاج إلى أن نضع منهجا للاستنباط من القرآن والسنة، فلذلك كتب عبد الرحمن بن مهدي رحمه الله تعالى إلى الإمام الشافعي أن يكتب إليه بقواعد الناسخ والمنسوخ والعام والخاص والمطلق والمقيد. فكتب إليه الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه رسالة تسمى الرسالة، وهي كتاب موجود حتى الآن، الرسالة للإمام الشافعي. فهذا كتبها الإمام الشافعي رضي الله عنه، بين في أحكام الناسخ والمنسوخ وأحكام العام والخاص والمطلق والمقيد وغيرها من مباحث أصول الفقه. فكان هذا هو أول تأليف في هذا العلم،
ويعتبر الشافعي رضي الله تعالى عنه هو واضع هذا العلم. ثم بعد ذلك بعد الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه اشتغل الناس على كتاب الإمام الشافعي، على رسالة الإمام الشافعي، هذا يشرحها وهذا يستدرك عليها وهذا يضيف إليها وهذا ينظمها وهذا يحاكيها، فيعمل أيضا هو مؤلف. وهكذا فترة من الزمن، ومر طبعا علم الأصول بفترة، هو كل العلوم الإسلامية مرت، وأيضا العلوم البشرية تمر بمرحلة التضخم ثم مرحلة الانضباط. يعني مثلا أنه مثلا حينما ننظر إلى الفترة من عهد الشافعي رضي الله تعالى عنه إلى 100 ومنتصف 100 تمام، نجد كتب كثيرة جدا في أصول الفقه، لكنها كانت كتب ضخمة كبيرة جدا، وسعوا هذا العلم وفرعوه فروعا كثيرة وأضافوا إليه من علم العربي وعلم المنطق وغير ذلك. ثم بعد ذلك بدأ هذا العلم يختصر، يعني وصار هذا العلم واضح المعالم، بين القواعد مثلا، ولكنه يحتاج إلى ضبط. فجاءت مرحلة أخرى وهي مرحلة تمتين العلم. إيش معنى تمتينه؟ معنى جعله متون يمكن دراستها. فبدأ ذلك مع الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه في المستصفى، مع كتاب البرهان للإمام الجويني شيخ الغزالي رحمه الله تعالى، ثم حتى وصلنا إلى مرحلة الإمام السبكي رحمه الله تعالى. فكان كل واحد منهم يأخذ متنا، هذا المتن يأتي بيش؟ يأتي فيه بزبدة العلم وبضوابطه. من هذه الكتب المهمة في ذلك التي ألفت في ذلك الوقت كتاب مختصر التحرير. مختصر التحرير على أصول الفقه وفق مذهب الإمام أحمد رضي الله تعالى عنه، لكن في الحقيقة أنه المذاهب الثلاثة، مذاهب الجمهور مالك والشافعي رضي الله تعالى عنه وأحمد، هذه المذاهب لا تختلف في أصول الفقه اختلافا كبيرا، يوجد اختلاف لكنه الاختلاف قليل جدا. مثلا الشافعي لا يقول بالاستحسان، هذا مثلا يخالف فيه الشافعي أحمد ومالكا. مثلا أحمد يقول بمفهوم اللقب، طبعا هذه العبارات ستفهمون بعدين ماذا تعني. يقول بمفهوم اللقب، بينما مالك والشافعي لا يقولان به. مالك رضي الله تعالى عنه يقول بعمل أهل المدينة، بينما أحمد والشافعي لا يقولان بحجية عمل أهل المدينة. فهمت؟ لكن الباقي تقريبا كلهم متفقين عليه. فإذا لا مانع من أن نقرأ كتابا في فقه أصول فقه الإمام أحمد، أو في أصول مذهب الإمام مالك، أو في أصول مذهب الإمام الشافعي، وهذا اجتمع كله في هذا الكتاب. فهذا الكتاب مؤلفه حنبلي والشارح مالكي، وأنتم المستمعون أغلبكم شافعية. فاجتمعت المذاهب كلها إن شاء الله تعالى.